Mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous présente une petite rappel sur la leçon de mouvement. Donc, c'est quoi mouvement? Mouvement, on a commencé par la première partie, la relativité de mouvement. La relativité de mouvement معناها أن نسبية الحركة. Donc غنقوموا بواحد النشاط هو أول حاجة. عندنا أولا activité un bus roule lentement dans une ville أحمد A. عندنا واحد الغوت. عندنا واحد الغوت في واحد الوسط ديال واحد المدينة. عندنا 3 أشخاص. عندنا أحمد أسيست دون لو بيس. عندنا أحمد قاعد في وسط ديال لو بيس، في وسط ديال الحافلة. أحمد ما كيتحركش. اي بي فاطمة مارش دون لا ري فيغ لاريير لو بيس بور فير دي سين عمر سي. عندنا بي كيرجع للخلف ديال الحافلة باش ما ي... باش تتسلوي مع المراقب السي. Assin Omar c'est qui est au bord de la route. Donc la résumé de cette activité, on a عندنا 3 أشخاص. علي، أحمد، فاطمة، عمر. أحمد كي جالس في وسط ديال الحافلة. بي هو في نفس الحافلة ولكن كيرجع للور. عندنا سي شخص مراقب. Donc la première question, compléter le tableau ci-dessus, on distingue CX et au mouvement au immobile. par rapport à Y. au mouvement هي في حركة، immobile هي ساكن. إذا نبدأ بأول محور. قلنا par rapport à par rapport à يعني شنو كيمثل بالنسبة للشخص نفسه. عندنا أي شخص par rapport نفسه كيكون immobile يعني ساكن، يعني بحال دابا حنا ملي كنكونوا واقفين يعني حنا ساكنين بالنسبه لراسنا. بالنسبه لبي، بالنسبه لبي اون موف حيت الحافله ماشيه. عندنا بالنسبه للسي، بالنسبه للسي او موفمون حيت الحافله غاديه. عندنا بالنسبه للبيس ايموبيل. بالنسبه للاغوت او موفمون. لاغوت هي ديك الارضيه اللي غادي عليها داك لو بيس، هذيك هي الارضيه هي لاغوت. عندنا بي بالنسبه هي او موفمون. بي بالنسبه لبي هي ايموبيل. عندنا بي بالنسبه للسا هي ايموبيل ساكنه. بي بالنسبه للسي اي او موفمون. بي بارابور لو بيس اي او موفمون. عندنا بي بارابور لاغوت اي او موفمون. عشان شي كامل او موفمون الا بي بالنسبه لنفسها اي ايموبيل ساكنه. عندنا سي بالنسبه سي بالنسبة او موفمون. سي بالنسبة لبي هي او موفمون. عندنا سي بالنسبة لسي هي ايموبيل حيت نفس الشخص. سي بالنسبة لسي ايموبيل يعني ساكنة. سي بالنسبة للبيس اي او موفمون. سي بالنسبة للبيس يعني بحال دابا حنايا ملي كنكونوا غاديين في الطوموبيل كيظهروا لنا الاشجار بحال كيتحركوا، كذلك بحال هذوك راكبين في لوبيس كيظهروا لنا داك الشخص بحال غادي. عندنا السي بالنسبة لاغوت اي ايموبيل. عندنا لو بيس بارابور ا يعني لو بيس بارابور عندنا شخص دون لو بيس اذا ايموبيل ساكن. عندنا لو بيس بارابور بي اي او موفمون اي لو بيس بارابور سي اي او موفمون. لو بيس بارابور لو بيس اي ايموبيل. عندنا نفس لو ريفيرونسيال اذا ايموبيل. دونك on passe le bus par la route et en mouvement. Donc on passe à la deuxième question. Que nécessite l'étude d'un mouvement. لماذا نحتاج باش ندير واحد الدراسه ديال واحد الحركه. قالوا لنا هنايا l'étude des repos nécessite de déterminer le corps de référence par rapport à lequel il s'effectue. يعني الدراسه ديال الحركه الرجيم من هادشي كامل l'étude ديال الحركه يعني الدراسه ديال الحركه كتستوجب ضروري واحد ريفيرونسيال او لا كورب ريفيرونس. دونك on passe à la deuxième partie, la résumé. Le mouvement d'un corps ne peut pas être étudié par rapport à un solide de référence référentiel. L'état de mouvement au repos d'un corps dépend aux référentiels choisissent. On dit que le mouvement d'un système est relatif au référentiel choisissent. عندنا الموفمون هي واحد الجسم ما يمكنش يتحسب لنا، ما يمكنش يتدرس لنا الا ما كان عندنا واحد الاسم سوليد هو لي ريفيرونسيال او لو ريفيرونس. ليتا دو موفمون حركه ديال الحركه او بار ديبوند دو ريفيرونسيال شوازيس. كنختار واحد ريفيرونسيال شوازيس يعني واحد المختار. اون ديت كو لو موفمون دان سيستيم اي ريلاتيف نسبيه الا كان عندنا واحد ريفيرونسيال شوازيس. اون ديت كو كان corps est au mouvement par rapport à un autre corps pris comme référentiel si sa position change par rapport à ce référentiel. كنقولوا واحد الجسم
او موفمون الا كان ذاك الجسم المرجعي، الا كان بالنسبه لذاك الجسم المرجعي انه كيتحرك، كيغير المكان ديالو، لا بوزيسيون ديالو كيغيرو، فهمتوني؟ il change sa position. Donc on passe à la troisième partie. La référentielle est un corps solide indéformable. Indéformable هي غير قابل للتشويه. Fx par rapport à lequel on étudie le mouvement d'un corps. Exemple de référentiel. عندنا référentiel واحد الجسم اللي غير قابل للتشويه اي ثابت وثابت par rapport auquel on étudie le mouvement d'un corps. باش ندير واحد الاتيود ديال الموفمون خصو يكون ضروري ثابت وغير قابل للتشويه. اكزامبل ريفيرونسيال، الامثله ديال الريفيرونسيال عندنا الريفيرونسيال الارضي، يعني الاسم المرجعي الارضي كنستعملها غير بحال الشخص، بالنسبه للشخص كنستعملها على مركز الارض. عندنا الريفيرونس جيوسنتريك، المركز المرجعي ديال الارض كنعتمد على الارض، هي جسم مرجعي باش ندرسوا الحركه ديال لي ستاتيستيل ارتيفيسيال، الاقمار الاصطناعيه. كنستعمل ثلاثه ديال لي زاكس، ها هو الشكل كما كيظهر لكم. عندنا لي ريفيرونسيال هيليوسنتريك، يعني المركز الاشعاعي الشمسي كتعتمد على المركز ديال الشمس. كنستعمل ثلاثه ديال المحاور اي ثلاثه ديال زيتوال اون لوانتين كو لو ريفيرونسيال جيوسنتريك كنستعملوها باش نديكريو، باش نوصفوا واحد الموفمون ديال لي زاس، هي المجرات دان سيستيم سولار، ديال النظام الشمسي. دونك اون باس على لا دوزيام partie, la repérage de mouvement. La repérage de mouvement هي نقدروا نقولوا بحال معلمه ديال الموفمون، معلمه ديال الموفمون. Pour décrire avec sa précision un mouvement d'un point, il faut déterminer un repère. باش ندرسوا واحد البريسيسيون دو موفمون خصنا ضروري واحد الريبير ديسباس et un repère de temps. غنبداو le repère d'espace. عندنا déterminer dans chaque cas. عندنا في la première cas عندنا vélo, voiture et camion sont de mouvement par rapport à la terre. عندنا داك الجسم A et B et C et un mouvement par rapport à la terre، يعني في حركه بالنسبه للارض. عندنا الريفيرونسيال يكون لا تير معروفه، الريبير ديسباس يكون جوج، حيت عندنا غير بالنسبه للارض كنستعملوا غير جوج ديال لي زاكس. عندنا كوردوني دي بوين، عندنا ا اكس ا كنمشيو على المحور، بي اكس بي، سي اكس سي. فيكتور دو بوزيسيون يعني باش نديروا واحد المتجهه ديال الموقع كنستعملوا ان او اكتساوي لنا اكس ا اف مضروبه في اي او بي كتساوي لنا اكس بي مضروبه في اي او سي، اي او سي لا فيكتور او سي يتقال اكس سي فوا اي. Donc on passe à la deuxième exemple. L'autoporteur est en mouvement par rapport à la table. L'autoporteur عندك تستعملوا الريفيرونسيال ولا الطابل كيكونوا عاطينا بارابور داك لو طابل. الطابل هي لو ريفيرونسيال. كنستعملوا ثلاثه ديال جوج ديال المحاور. عندنا هي او اي جي، عندنا ان النقاط هما ان اكس اكس ان اي اي ان. عندنا المتجهه ديال الحركه ديال البوزيسيون الموقع ديالو، عندنا او ان كتساوي لنا اكس ان مضروبه في اي زائد اي ان مضروبه في جي. دونك غادي نخلي لكم هاد التمرين حتى نخدموه معا. لا فواتور دو فيلو اي لوازو سون ان موفمون بارابور ا لا تير. لا تير هي لا ريفيرونسيال. on prend trois des axes O et J, donc les points de coordonnées M, XM, YM et ZM. Donc on passe à le résumé. Un repère d'espace permet de déterminer la position de mobile d'objet en mouvement par rapport à sa position à une position arbitraire. Choisissez comme l'origine le choix d'un repère d'espace. Ça ramène du choix d'un système d'axes lié au référentiel par la position de point mobile d'un repère d'espace est donnée par la vecteur de position. يعني باش نحدوا واحد داك المعلمه ديال ليسباس، المعلمه ديال الفضاء كتمكننا باش نحددوا لا بوزيسيون، يعني الموقع ديال دي موبيل دوبجي او ان موفمون بار رابور ا اون بوزيسيون اربيترير، يعني هو الريفيرونسيال. شويس كوم اوريجين كنستعملوا بحال اوريجين هو الريفيرونسيال. لو شوا دو ريبير ديسباس سا رومين ا شوا ديك ماشي مهمه. دونك اون باس ا لو كا دو موفمون. عندنا en mouvement unidimensionnel. Unidimensionnel هي أحاد البعد. Donc on choisit un repère d'un seul axe OI. un seul axe يكون عندنا un seul axe. donc بحال هذا الشكل اللي كتشوفوا دابا عندنا O هي المركز، عندنا M نقاط سائدين، عندنا I هي متجهة. donc on choisit un repère d'un seul axe OI. la vecteur de position OM كتساوي XM في G XM في I. عندنا كنضربوا النقطة XM يعني المحور X ديال M مضروبه في اي في المحور ديال اي فيكتور اي باش تحسبوا المسافه. demande la norme de
OM, vecteur OM est égal à G de racine de x au carré m. En cas de mouvement au plan bidimensionnel ثنائي أو ثلاثي البعد يعني بحال ثنائي ولا ثلاثي البعد لا ثنائي البعد. En cas de mouvement on choisit un repère de A2 اكس انتر دي اكس او اي. كنستعملوا تسليل جوج ديال المحاور ها هما كتشوفهم او اكس او اي. في الاول استعملنا غير او اكس، دابا كنستعمل جوج المحاور باش نحددوا لا فيكتور بوزيسيون. او ام كتساوي لنا جوج المحاور، عندنا اكس ام وعندنا ايكغيك ام. عندنا اكس ام كنضربوها في اي حيت المحور ديالها، و ايكغيك ام كنضربوها في اي. فهمتوني؟ عندنا النورم ديال او ام هي racine de x au carré plus y au carré. Donc on passe à la troisième cas. En cas de mouvement tridimensionnel هي بحال ثلاثي البعد، كنقدروا نستعملوا فيها ثلاثه ديال المحاور. دونك اون جوز ان repère de 3 axes entre des x o i g o i g k. Donc la vecteur de position et OM est égal à XM ثلاثة المحاور XM مضروبة في K و YM مضروبة في G و XM مضروبة في I. دونك باش نحسبوا المنظم ديالها كنديروا الغاسين ديالهم او كاري، يعني هي غاسين دو اكس او كاري بلس YM او كاري بلس ZM او كاري. دونك اون باس لا دوزيام بارتي repère du temps، هي المعلومة ديال الوقت ديال التاريخ. Donc, pour décrire le mouvement d'un point du corps, il faut déterminer les dates, les moments pendant lesquels on peut encore certaines positions. Donc, باش نوصفوا واحد الحركة ديال واحد البوان بارابور واحد الكورب، يجب علينا تحديد الأوقات أو التواريخ ديال لي مومون ديال اللحظات pendant lequel un point occupe certaines positions. يعني في أي مرحلة في داك اللحظات اللي كيمر فيها داك الموفمون كنسميها بوزيسيون. خصنا نقيسو ضروري الوقت ديالها. لا دات اي لو مومون بريسيز ا ان événement s'est produit pour déterminer. Donc il est nécessaire de définir un repère de temps qui est constitué d'un origine et arbitraire et pendant la valeur t est égale à 0 et un sens positif orienté du passé vers le futur. L'unité de le temps est seconde. عندنا الوحدة ديال لو طوم هي السكوند، هذه معروفة. دونك قالك عندنا لي دوغي اي الانترفال دو طون انتر الديبي اي لا فان. عندنا باش ندرسوا واحد الصور الوقت ديال واحد الحركه كنستعملوا الوقت باش بدات والوقت باش سالات. كنديروا الوقت باش سالات ناقص الوقت اللي بدات، هي العلاقه اللي عطاونا هنايا دلتا تي هو الوقت ديال لو موفمون ايتيغال تي اف تي يعني لو طون فينال موان تي انيسيال يعني الوقت البدائي. التراجيكتوار هو المسار. Donc on a vu ça la troisième année collège. Donc le trajectoire d'un point est la courbe décrite par ensemble des positions successives occupées par ce point dans un référentiel donné au cours de mouvement comme le mouvement de la nature de la trajectoire de point de référentiel utilisé. عندنا هاد الفقرة كاملة كنلخصوها أن trajectoire المسار ديال واحد النقطة إلى كورب ديكري، يعني واحد المنحنى ديال واحد المنحنى ديال واحد ديكري ديال الوسط تاع لونسومبل دي بوزيسيون، يعني ديك واحد المنحنى ديال ديك البوزيسيون ديال لو مومون. بحال كنربطوا داك السكسيسيف ديال النقط كنربطوهم بيناتهم، هذاك هو لا كورب هذاك هو التراجيكتوار يعني المسار ديالهم اوكيبي بار سو بوين دون ان انفيرونسيال دوني او كورب دو مومون كوم لا مومون داك ما كيسجلناش. عندنا قالوا لنا ان التراجيكتوار فيه ثلاثه ديال الحالات. هذاك السي لو تراجيكتوار اي اون دروا لو موفمون اي ريكتيلين هي مستقيميه. دونك قالك شنو قالنا فهادشي؟ قالك اللي كانوا داك النقاط على شكل مستقيم كيكون مستقيميه المسار مستقيمي. سي لو تراجيكتوار ان سيركل دونك بحال دائره. قالك كنعتبروا ان الموفمون اي سيركولير هي دائريه. سي لو تراجيكتوار اي كورب اي لو كورب يعني واحد المنحنى يعني بحال واحد المنحنى كيطلع وكيهبط. اي لو موفمون اي ريكتيلين هي منحنيه. دونك on passe à la vitesse moyenne. La vitesse moyenne est sur la متوسطة. La vitesse moyenne d'un mobile est le quotient de la distance parcourue par la durée de parcours. La vitesse moyenne هي واحد الموبيل ديال واحد الكوتيان ديال la distance par la durée، يعني دي الفي ام يعني السرعة المتوسطة est égal à دي اللي الوحدة ديالها هي ام، وعندنا الوقت ديال تي الوقت الوحدة ديالو هي سي كما قلنا من قبل. دونك عندنا الوحدة ديال الفي ام ديال السرعة المتوسطة هي المتر فوا سكوند او كاري او
أس ناقص واحد. Donc, au système international, l'unité de vitesse est m fois c أس ناقص واحد. On utilise réciproquement واحد مضروبة في ناقص c أس ناقص واحد تساوي 3.6. هذا كنستعملو غير باش نحولو. عطانا معطيات في الشتم، عطانا المعطيات بالكيلومتر بارابور على h أس ناقص واحد، بغينا نحولوها للسكوند كنقسموها على 3.6. فهمتوني؟ من اجل تراجكتوار كتيلين، يعني من واحد المسار باش نحددوا السرعه المتوسطه ديال واحد المسار كتيلين، في ام كتيكالا ام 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 2 سور تي 1 تي 2 ان موان تي 1. المرحله هذه هي انه كيقولوا لنا بغينا ندرسوا السرعه المتوسطه ديال واحد الجسم من في ام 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 1 لام 2، خصنا نحسبوا المسافه ديال ام 1 لام 2 سور لا ديوغي. La durée هي لا تي فينال، لو طون فينال موان طون انيسيال. هذوك هما اللي من خصنا تما. اللي كان عندنا تراجكتوار اكسيفي، الا كان المنحني بحال هذا الشكل اللي مرسوم هو الاول، كيكون على الشكل هذا كنستعملوا نفس العلاقه، غير هي ملي كنجيو نحسبوا ديك المسافه كندير واحد الشابو فوق منها. فهمتوني اولا نعاود هادشي؟ Donc on passe à la deuxième partie, vecteur de vitesse instantanée. هي vecteur instantanée هي متجهات السرعة اللحظية. La vecteur de vitesse instantanée d'un point M caractérisé par la direction et le sens de mouvement. المتجهة ديال السرعة اللحظية ديال واحد النقطة M كتميزنا بواحد لا ديريكسيون، واحد المنحى دو موفمون AM à l'instant T. l'instant T هي لحظات T. Les caractéristiques du vecteur de vitesse instantanée VM. VE. VE هي la vitesse instantanée. ما فيها حتى شي حاجه. دونك dans un repère le vecteur de vitesse instantanée noté VI او في ام اي بحال pour point mobile. pour mobile à l'instant t واحد اي ديفيني با. عندنا باش نحدوا واحد الفيتاس انستانتي خصنا نحضروا نحدوا واحد 3 ديال الاشياء.